الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا. في صباح 13 من أغسطس تتحرك خطوط القتال مجددا على عدة محاور، لكن التطور الذي يستحق أن نبدأ منه اليوم يظهر على جبهة دوشكيفكا. في الميدان واصلت وحدات الفرقة 150 الروسية التقدم على هذا المحور، لتصبح القوات الروسية على مسافة تقل عن 3 كيلومترات من دروشكيفكا. وهنا يصبح السؤال أكثر أهمية من مجرد عدد الكيلومترات. هل نحن أمام اقتراب تكتيكي محدود من المدينة، أم أن روسيا تحاول فتح محور ضغط جديد على دروشكيفكا بالتوازي مع العمليات المستمرة على اتجاهات كوستانتينيفكا وكراماتورسك ودوبروبيليا؟ الضربات والتقدمات مستمرة من قبل قوات الفرقة 150، وسنتحدث بالتفصيل خلال التقرير بين المعطيات والتقدمات التي أحرزوها. وفي زابوروجي الصورة أكثر تعقيدا. القوات الروسية تسجل تقدما جديدا في محيط أوريخيف، ولكن في نفس الوقت الوحدات الأوكرانية تشن هجوما داخل المدينة، وبدأنا بمعركة كبيرة على ما يبدو في محاولة وسعي من القوات الأوكرانية لإيقاف التقدم الروسي واستعادة ما خسره الأوكران في الأيام السابقة. إضافة إلى ذلك تواصل القوات الروسية حركتها في القطاع الغربي وتقدمها في تلك الجبهة. هذا ما يجعل السؤال الأساسي هنا: هل تستطيع القوات الروسية تحويل هذه التحركات المنفصلة إلى ضغط مترابط على دفاعات أوريخيف، أم أن الهجوم الأوكراني المضاد قادر على تعطيل هذا المسار؟ والمشهد لا يتوقف عند زابوروجي، فعلى جبهة كراماتورسك القوات الروسية تواصل التقدم، بينما في الشمال وداخل مقاطعة خاركيف القوات الروسية أيضا سجلت تقدما آخر. أي أننا صباح اليوم لا نتحدث عن تغير واحد على الخريطة، بل عن سلسلة من التحركات تمتد من خاركيف وكراماتورسك ودروشكيفكا وصولا إلى جبهات زابوروجي والتي من بينها أوريخيف. تابعوا التفاصيل في هذا الفيديو، سنحدد أين تغير خط السيطرة فعليا وأين لا تزال المعارك مفتوحة، ولنرى إلى أين ستؤول الأمور حين تسمعون هذه التطورات. سنبدأ من جبهة دروشكيفكا. وحدات الفوج 102 من الفرقة 150 الروسية تمكنوا من التقدم باتجاه رياسكي ووصلوا إلى مشارفها. كما تلاحظون الوحدات الروسية سيطرت على كامل هذه المنطقة هنا باللون الزهري. هذه العمليات الروسية أدت إلى تقدم بعمق نحو كيلومتر، بامتداد نحو كيلومتر ونصف. الجيش الروسي فرض سيطرته في هذا الاتجاه ويحاول السيطرة على قرية رياسكي. دعوني أخبركم أمرا هاما. هنا في هذه المنطقة بداية يبعد الجيش الروسي أقل من 3 كيلومترات عن مدينة دوشكيفكا. هذه هي وهذا التقدم الروسي. إضافة إلى ذلك تحديدا 2.80 كيلومتر. إضافة إلى ذلك هناك نهر على طول المنطقة هنا، على طول هذا الاتجاه، وبالتالي حركة القوات الروسية باتجاه رياسكي تعتمد على التقدم على طول هذا الطريق نحو المدينة، ولكن في نفس الوقت عليها تأمين المنطقة الموجودة هنا إلى الطرف الآخر من النهر. سبق وشرحت هذا الأمر، وبالتالي علينا مراقبة كيف ينوي الجيش الروسي التقدم والتحرك في هذا الاتجاه. وسط كل هذا القوات الروسية تعمل أيضا بشكل كبير في هذا القطاع، ولكن أشرت لكم بالأمس، وهنا أتمنى دوما مشاهدة جميع الفيديوهات دون تفويت أي أمر. هناك أمر هام يجب معرفته: القوات الروسية والأوكرانية موجودة هنا أمام ضغط كبير، خصوصا في موضوع المسيرات من الطرفين. لذلك عمليات برية مع ضربات بالمسيرات لا تتوقف في هذه المنطقة، ويجري متابعتها في حال حصل أي تعديل في خريطة السيطرة سأبلغكم به. لذلك تأكدوا دوما من مشاهدة الفيديوهات، وتأكدوا أن تكونوا منضمين للقناة. ثانيا، فيما يتعلق بالعمليات باتجاه جبهة زابوروجي، نبدأ من التقدم الروسي في محيط أوريخيف، حيث تشهد المنطقة هنا مواجهات واسعة. التقدم الروسي كان في الجزء الغربي لمالا توكماشكا، حيث استطاعت الوحدات الروسية الاختراق
كما أشرت لكم في الفيديوهات السابقة. وواصل الجيش الروسي عمليات التقدم حتى سيطر على هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ نحو كيلومترين بعرض أكثر من كيلومتر. الوحدات الروسية اليوم أمام مشهد التقدم من الجهة الغربية والتقدم من الجهة الشرقية، والقوات الأوكرانية الموجودة في وسط هذه البلدة وإلى الجنوب بشكل كامل أمام ضغط كبير جدا. ما الذي يحاول الجيش الروسي فعله؟ القوات الروسية تعلم أنها قد تتعرض لهجمات من الجهة الشمالية لإبعاد القوات الروسية عن وسط مالاتوكماشكا عن هذه المنطقة، لذلك بدأت بالتحرك في المناطق المحيطة. تحاول القوات الروسية التحرك والتقدم ليكون هناك ما يشبه القوس في هذه المنطقة لتأمين محيط البلدة والتقدم داخل البلدة، وهذه العمليات مستمرة. ولكن الأمر الهام الأكبر هو أن القوات الأوكرانية شنت سلسلة من الهجمات المضادة في هذه المنطقة، وكانت قد استطاعت يمكن قول إبعاد القوات الروسية قدر الإمكان. ولكن القوات الروسية تزال تتحرك ضمن هذه المنطقة الرمادية. لكن الذي حصل بدقة هو كالتالي: هذه المنطقة التي كانت تحت السيطرة الروسية وصولا إلى هذه المساحة باتت منطقة رمادية، أي خسر الروس هذا جزء وتبقى معهم أجزاء موجودة في هذا المنطقة. كما تلاحظون القوات الأوكرانية تواصل هجماتها، يعني حاليا نجحت بإيقاف التقدم الروسي حتى لحظة إعداد الفيديو، ولكن ليس ككل، لا أحد يعلم ما الذي قد يحصل في المستقبل. هذا أولا. ثانيا، الوحدات الأوكرانية تعمل على استعادة السيطرة على هذه المناطق التي سحبتها من يد القوات الروسية، ولكنها لم تستطع السيطرة عليها، وهي تحاول ذلك عبر شن سلسلة من الهجمات القوية. تحاول الاختراق وسط الأبنية والمنازل والضغط قدر الإمكان لإبعاد الجيش الروسي. إضافة إلى ذلك تعمل القوات الروسية على محاولة الضغط بشكل أكبر على الجيش الأوكراني، حيث تحاول التقدم أيضا من هذه الجهة الموجودة هنا نحو نوفوبافليفكا. فستنجح القوات الروسية بتشتيت القوات الأوكرانية، يجب مراقبة الأمر. وفي القطاع الغربي الجيش الروسي واصل نشاطه نحو لوكانيفسكي وستيبنوهيرسك، متقدما على كامل هذه المنطقة باللون الزهري. كما تشاهدون عمق التقدم للوحدات الروسية كان بنحو كيلومترين، بامتداد أيضا نحو كيلومترين. تبقى أمام الجيش الروسي هذه المنطقة الموجودة هنا حتى يستطيع ربط كامل مناطق السيطرة. يعني كما تلاحظون منطقة تلو الأخرى كان الجيش الروسي يسيطر عليها في الأيام الأخيرة في كامل هذا القطاع. العمليات الأوكرانية أيضا لا تهدأ في أقصى الجهة الغربية على طول المنطقة هنا باتجاه بلافني. عاود الجيش الأوكراني شن هجمات مضادة، وكان هناك أيضا بضعة هجمات حاول الأوكران تنفيذها باتجاه مالي شيرباكي. حاولوا الاختراق بهذا الاتجاه ولكن منعتهم القوات الروسية. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى فننتقل إلى جبهة كراماتورسك، حيث الوحدات الروسية تمكنت من توسيع السيطرة والسيطرة على هذه المنطقة الموجودة هنا إلى الشمال من ماركوفي بشكل كبير إلى الجنوب من تيخونيفكا. التقدم الروسي على كامل هذه المساحة كان بعمق 810 أمتار بامتداد نحو كيلومترين. فرضت هذه الوحدات المنتشرة هنا للجيش الروسي سيطرتها، وتعمل على أمر هام للغاية هو ربط مناطق السيطرة الموجودة هنا ببعضها البعض. لذلك هذه التحركات في هذا القطاع هامة. لماذا؟ إن كنتم تلاحظون هناك طريق موجود على كامل هذا الاتجاه، يمكن للجيش الروسي في حال استطاع تأمين المنطقة الموجودة هنا إما التقدم باتجاه كراماتورسك من هذه الجهة، كما يحاول التقدم من هذه الجهة ويبعد 4 كيلومترات، ويمكنه أيضا التقدم من المنطقة هنا باتجاه دوشكيفكا، وبالتالي تصبح القوات الأوكرانية الموجودة هنا في دوشكيفكا أمام ضغط من عدة اتجاهات، وربما هناك محاولة قد تكون لقطع الإمدادات بين المدينتين. لا أحد يعلم ما الذي يفكر به الجيش الروسي، ولكن نتحدث عن احتمالات، والاحتمالات كثيرة، وهناك الكثير من السيناريوهات قد تحصل. أما فيما يتعلق بالعمليات في جبهة خاركيف فقد تمكنت الوحدات الروسية
في محيط أنيتشيني من السيطرة على كامل هذه المنطقة. وحدات الفوج 11 واللواء 34 من الجيش الروسي استطاعت السيطرة الكاملة على هذه المساحة. هذا التقدم الروسي كان بعمق 2.5 كيلومتر بامتداد أكثر من 3 كيلومترات. الوحدات الروسية وبعد نجاحها قبل أيام في السيطرة على فوديان وقبلها على أنيتشيني تحاول ربط مناطق السيطرة هذه ببعضها البعض، التقدم على كامل هذا الاتجاه، وطبعا تخوض معركة باتجاهات متعددة، منها باتجاه شورني هنا، منها باتجاه فيلوغفاتكا في هذا الاتجاه، ودوفزانكا في هذا الاتجاه، وشمالا تحاول العمل باتجاه كوبيني، وباتجاهات طبعا في هذه المنطقة باتجاه أوزيرني وغيرها. لذلك نحن اليوم أمام سلسلة من العمليات الروسية في هذا القطاع لتهدأ أيضا مع سلسلة من العمليات في اتجاهات فولشانسك وسومي، ولكن دون أي تغييرات في خريطة السيطرة. أحبائي كما لاحظتم التقدمات مستمرة، التغطية مستمرة. تأكدوا من مشاركة الفيديوهات، تأكدوا من الانضمام للقناة. أيضا لمن يرغب بدعم القناة على المستوى المادي يمكنكم الانضمام إلى مجموعة القناة على اليوتيوب، موجود زر الانضمام أسفل الفيديو، وموجود أيضا زر شكرا أو ثانكس يمكنكم الضغط عليهما والدعم المادي. شكرا لكم فردا فردا، شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.